عدنا الغيرة موش شوية، خير ومليانة. السلام عليكم، شلون؟ بس الطلب قبل شوي اللي وصيت عليه. إيه. بس دنيا تنسب لازم شو يعني، شو بعد قدام هذا عاشت إيدك. عاشت ايدك، الله يعافيك. قوة الوجع. السلام بعد قلبي، الله يسلمك. لا، على راسي، اي والله وحدي هنا. هذه بيها مجال؟ لا، بعد قلبي، نعم منك، تاج راسي. اي والله انا حالتي طويلة يعني، وعادي اسمح اقول لكم عليها؟ على راسي. انا دوم حد الشعبي وخسرت ايدي هاي اثنيناتهم. يعطيك العافيه. الله يعافيك. ورحت ما صار لي، تدرون هاي مال لبنان ما صار لي كم يوم. اي، رحت اجاهد ويد هاي اثنيناتهم تبترن، لا حول ولا قوة. وحتى يعني ما يعني شلون راح ازم السلاح، شلون راح اداوم، شلون اشتغل يعني التقاعدات قاعد اشوف بالشارع واي، يعني ابو الايد المكتوره، الرجل المكتوره. بطل شنو انتقادات، شنو؟ ما عنده ضمير. اشكر على كل حال، نعم، عادي، كل تويع يا حبيبي، كل وياي. والله احنا نازلين هذا امسك بس. مثلك واحد صعبة يعني. والله. انت شلون جاي وحدك يعني؟ هاي بعد. كل خير. نعم من عندكم، عندنا غيره، احنا ترى عندنا غيره. السلام. سلام صديق. هذا حكي هذا عبد الله. منو هذا؟ حكي هذا، لا مو حكي. منو عبد الله، يعني ما تتذكرني؟ ناسيني؟ شنو واحد صديق؟ يعني باوع 7 ملايين. بس لحظه، بس لحظه. شو صار منه؟ بس اصبر دقيقة، 7 ملايين اطلبك صار لهن 3 سنين. بس تعال هنا على صف، تعال منا عالم، منا عالم. شنو الدقائق؟ ايه، بس دقائق. يعني حكي بس شو محسك، بس محسك، انت تعرف شنو الظرف اللي صار عندي لو لا؟ انا شو علي؟ لا، بس ارضى هو- حياتك، انت ايش قلت لي؟ سنة وارد لك الفلوس. تبغى انت راح يصير 6 سنين. لازم نسيطر على الموقف بسرعة. تجربه، تعال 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 تعال، تجربه، شو معي؟ وقف، تجربه، قلبي، تجربه، قلبي، قلبي، ثانية واحدة بس، قوم قوم قوم. طيب يا اخي، تعال اعطيني بوسه. تجربه يا روحي. اعطيني بوسه حبيبي، تعال بعد عمري. رايك يا عمري، حبيبي، تعال تعال قلبي، تعال كامرتي كامر حبيبكم. وشنو رايكم بهذا المحتوى اللي قاعد اقدمه انا؟ عجبكم؟ هذا المقطع نشره؟ ان شاء الله عجبكم. هاي الحلقة كلش حلوة وتجربه كانت حلوة بالعالم، وانتظرونا تجربه اجتماعية بعد اقوى من هاي، وافكار حلوة وافكار ما مطروقه. ولا عجبكم هاي الحلقة كلش حلوة، ضيفوا حساباتي وحتى تفاعل وياكم. ولا عجبكم، خلونا like وتعليق ونشروها بكل صفحاتكم. هيدو الرسالة معروفه. اخوكم عبد الله راد تجربه. واللي علينا يشاطر خلي يسافر، لا يتحدى.